السلام عليكم خاوة. هذه هي بربي ان شاء الله البلاصة اللي راح ندخلوا فيها. البحر طالع partout كما راكم تشوفوا لهنايا، راهي piscine والريح راهو غربي، راكم تشوفوا كيف يجيب هكا. تما حنا كي ندخلوا ان شاء الله ندخلوا منها هكا ونروحوا هاك ونروحوا ليه لارجيو شوية، والله المستعان. بربي ان شاء الله مليحة، parce que في الصياده هي المستحسن ديما تكون contre-courant، ديما تروح ضد التيار، لانه التيار ديما يجيب الاسماك الكبيرة. الله المستعان. يعني هذه نظريا على كل حال في البحر العلم لله، ما تعلمش هي تلقاها كبيرة ولا صغيرة ولا ما تلقاش، خلاص حنا هذه كل داخله بسبب راه نسبوا برك والرزق على ربي، الله المستعان. الهبطه شوية compliquée، راكم تشوفوا زيماش هاي لهنا، ما تهبط من هي هكا وتروح هكا لهيه، ومن بعد تعاود تهبط وتدخل منا وتروح. كاينه تاني هبطه من هيه هاي الفوق، وتعاود تهبط هاك وتهبط لهيه. على ربي لازم لها training كيما راكم تشوفوا هكا والقدام نهبطوا، والله المستعان. السلام عليكم خاوه، ومن بعد ان شاء الله كيما راكم تشوفوا منا هكا وتهبط. هذه هبطة هكا وطلعة كيفاه، الله المستعان. هذه بلا training impossible كما راكم تشوفوا. كاينه هذه من هكا، هذه لا وصلت، و bien تروح من هيه زيد تكمل من هيه هكا وتروح، و bien تروح منها تاني. كاينه passage بين الشجر هادو وتقدم ليه. حنا دوك نشوفوا كيف نهبطوا منها، والله المستعان. هبطه شوية واعرة، ما نريسكيوش اسيدي، نروحوا منها خير، نعاودو نطلعوا نروحوا منها. خليكم الخير. شوفوا زي ماشي الهبطة، انا جيت من هاك هبط من هاك البلاصة قبيل اللي حكينا فيها كانت هي. هاي ليكم البلاصة هذه مليحة تما لهنا، كان ندخل منها ونروحو هكا ان شاء الله، ونروحو هكا والله المستعان. السلام عليكم خاوة، من بعد ان شاء الله.